السلام عليكم اعزائي المشاهدين. كالعاده كما تعودتوا توجور مع لي غاتو ساك. اليوم درنا ان غاتو ساك سي ان جور دو سابلي مي مودرن شويه. خيرتو شغل توجور لا باز دو غاتو ساك، مي اليوم خيرت ان غاتو اسمه المحبس. المقادير هي عندنا زبده، توجور نخدم لا موتي تاع الزبده، نخدم لا موتي. عندنا 125 غرام تاع زبده، نديرو لها 55 تاع سكر غلاس، 50 غرام يعني 50 غرام تاع مايزينا. عندنا هنايا لا كونفيتور، جو بريفير لا كونفيتور تاع الكرموس باش تمد اللون برك، باسكو اللون تاع باش نديروك شغل التراب يعني في المحبس يجي. نخلطوه مع البيض دو شوكولا. لا غارنيتور عندنا لي فلور، عندنا قهوه، واحد مغرف كبيره تاع قهوه، لا فاني، دو جون دوف، وعندنا بلا الفرينه. نجوزو طريقه التحضير. توجور نبداو بالزبده، عندنا زبده، عندنا سكر غلاس، عندنا مغرف كبيره تاع قهوه، عندنا لا فاني، عندنا دو جون دوف. نخلطو كلش مع بعض. نحطو كلش مع بعض. من بعد نزيدو نحطو المايزينا، نزيدو شويه، دوك نحطو الفرينه حتى تنطم لنا جوغ دو سابلي كيما ولدتو. عندنا الفرينه واحد 250 غرام تاع فرينه، نحطو باش ما نخلوهاش تعجن. لا سي بون، نحو هادو نحطوها في عند بلاطو باش نبدا نخدم. نستعمل يدي هنا. الكاطو تاعنا وجد، نحطوه هنا باش نعاود نخدمو مليح.
كيما راكي تشوفي. نضمو بالعقل، ما حطيتش فيه لا ليفور، سي با لا بين نحطو يرتاح ديريكتومون، يكون شويه طري باش الحلوه تاعك تجي مليحه. دونك عندنا هاد ليمول جوغ دو محبس. نمسح يدي. كيما راكي تشوفين نقطعو قطع صغيرة. هكذا شدو شويه فرينه، توجور عندنا فرينه قدامك باش ما يلصقلكش، وتشدي الحبه وتدخليه هكذا باش تشدي الشكل تاع المول وتقطعي. هكذا تزيدي كيف توجور ضيف لا فارين باسكو العجينه شويه طريه، لازم تكون طريه، وتبعي على حساب المول وتقطعي. كما قلت لك الكاتو ساك توجور غنسابلي لا باز دو سابلي، من نوعو فيه شويه باش ما نقعدوش توجور في نفس الموديل. يعني حلوه اقتصاديه مليحه في متناول الجميع، سواء ماديا سواء يدويا كما نقولك تقدري تخدميها ماشي واعره. واللي ما درتيش القهوه معليش ديري نسكافيه ولا كراميل، المهم تمدلك اللون في الباج يروح الكراميل، وتمدلك تاني نكهه. اللي ما يحبش القهوه يدير كراميل. توجور عندك الفرينه قدامك، هذيك ما نقدروش. هذا هو المول اللي لازم تستعمليه باسكو لو جوغ تاع محبس، يعني كل غوسيت والمول تاعها، يعني ما عندكش ما تقدريش ديريه، وراه موجود في الاسواق ماشي غالي، تقدري تنجمي ديريه فاسيلمون. لما لقيتيش حتى الحديد كاين تاع سيليكون راه متوفر تاني. تكملي الحبات تاوعك، نحطهم يطيبوا كالعادة على درجة حرارة 180 لمدة ربع ساعة 20 دقيقة، سا ديبون لو فور تاعك. كي تشوفيهم حمارهم لو مول صافي مطابو. دي فوا كاين دي فور ما عندهمش لا تمبيراتور وتحصل
اخت المشاهده ما تعرفش لا طومبيراتور، مي ما فيش مشكل، ليسانسيال شوفي حلوتك طابت. كملوا الحبه الاخرى تاعنا نحطوها يطيبوا ونعودوا بعد الفاصل نشوفوا لا فينيسيون. كما راكم تشوفوا المحبس تاعنا موجدين، نجوزو لا فارس. عندنا لا كونفيتور اللي خيرناها تاع الكرموس باش تمدلك اللون تاع شو يعني ترابيتو. عندنا شويه تاع بيض دو شوكولا، واحد المغرفه، نخلطوا كلش مع بعض هكذا. درك نعمرو قبل ما نعمرو نجوزو نديرو بالبانسو لو تور تاع المحبس، لو تور. وعندنا الناكري، بانسو واحد اخر. بدنا نشوفو لاسيت، نحطو شويه ناكري، نزيدو نكملو. تحطي العسل باش يلصقلك. تزيدي تكملي. نعمرو اللي كنتي درتيهم تعمريهم هكذا. نعمروهم بعد نفيني بشويه. دو بريفيرونس تكون لا كونفيتور اللي درتيها تكون في الماء اونفونسي هكذا باش يبان لك شغل كي درتي تراب. كما قلنا توجور لي غاتو ساك نمدوا لهم لمسه جديده وهي سون باز وحده. هكذا نقصوا شويه، نحو هادوما ندوزو للديكور. ومن بعد هنا عندك دي تيج، عندك دي فلور باغ اكزومبل. هاو المحبس تاعنا هذاك يجوز كيما الديكور اللي حبيتيه. تسمى هذا الذوق تاعك. هكذا نزيدو ديكور واحد اخر. ولي فلور متواجدين، تحبي تخدميهم بيدك تحبي تشريهم، وانتي عارفي كيفاش تفيني المحبس تاعك على طريقتك. المهم تشوفي الشكل برك كيفاش جا.
ومن بعد نشوفوا الحلوى تاعنا على صحن التقديم. عاودنا ولينا كيما تشوفي لو غاتو تاعنا اللي قلت لك سابلي توجور لا باز دو سابلي، مدينا لها لمسه جديده على شكل محابس، وعطيت لك كيما الديكور اللي شفتي دي تيج دي فلور. ما تقيديش بلا كولور اللي درتها انا درت لا كولور تاع المحبس مارون بالقهوه ولا كراميل، تبعت لا كولور برونز باش يخرج معاه. انت حبيتي ديري محبس تاعك بتوت لي كولور بالموف بالجون بالغوز تبعي، مي توجور لا كولور اللي ديريها تاع المحبس ديري لا فلور. ان شاء الله هاد الوصفه تكون خفيفه كيما راكي تشوفي، وتكوني تبعتيها وتسييها، وان شاء الله تنجحي فيها. مع لي نقول لك سلام.